السلام عليكم ورحمة الله، معاكم محمد يا أساطير. اليوم الفيديو فيديو عادي، حاط لكم المايك هون. نحن اليوم نستكشف أنا وياكم الساعة. هاي الساعة بدنا نكسرها، مع انها جديدة، جايبة جديدة جديدة. هاي من ورا يا جماعة، صار لي ساعة عم بحاول افتحها من ورا ما عم تنفتح. هلا فتحت معنا يا شباب. البلور تبعها مخفي. هاي القطعة تبع الأرقام قد الساعة. هي منزوعة مع انها جديدة. هي بصراحة هرت معي، كنت لابسها بإيدي يا جماعة وهرت معي، قلت لحالي لأعمل عنها فيديو. شوف شو بقلبها، حاطين بقلبها هاي، هاي تبعها. استكشاف الساعة. يا جماعة ما بعرف شو طلع بقلبها، يعني غريب طلع بقلبها. هاي طلع بقلبها يا جماعة، هاي يعني ساعة كاملة طلع منها بس قطعة واحدة. بس حبيت شارككم بهذا الفيديو انه شوفوا شو طلع بقلب الساعة. هاي الرقمية اصلا جايبها برخيص، انا مو غالية يعني. لابسها قام هرت بايدي، قام بطلت تشتغل. يعني هاي الكبسة تبعها، هاي الكبسة تبعها يا جماعة، دقيقة، هاي الكبسة تبعها بطلت تشتغل. قلت اعمل عنها فيديو شوف شو بقلبها وبس. لا تحطوا like ولا اشتراك لانه الفيديو ما له طعم، بس حبيت اشارككم بهي القصة اللي صارت معي. ما صار لي زمان جايبها يا جماعة، لسه ما لبستها بايدي هريت، قام تزاولت منها، قلت لحالي بدي اعمل فيديو، يعني بدي اعمل فيديو شوف شو بقلب الساعة. بس يا جماعة فيديو ما له طعمة، بس انا حبيت اشارككم بهذا الفيديو بس. والسلام عليكم ورحمة الله.